لما بيتعلق الأمر بتغيير وزنك أو تحسين شكل جسمك لازم تدير بالك على احتياجاتك من السعرات الحرارية وعلى أنواع المغذيات، لأنه هدول العاملين بالتزامن مع خطة تدريب تصاعدية من شأنهم أنه يوصلوا جسمك للنقطة يلي بدك إياها. ولكن مع ذلك من الصعب غربلة هيدي الكمية الهائلة من المعلومات المتوفرة تتوصل للنقطة يلي بدك إياها. إذا المقدمة تاعيتي تركتك محتار بين شو هن المغذيات وشو هن السعرات الحرارية، ليش أنا بحاجة لإلهم وكيف فيني أوصل للحل، بقول لك إنه أنت بالمكان الصحيح. طيب شو هن السعرات الحرارية وليش أنت بحاجة لإلهم؟ السعرات الحرارية هن مخزونك من الطاقة يلي جسمك بحاجة لإله تيشتغل، ولكن مش كل الناس بحاجة لنفس العدد من السعرات الحرارية، لأنه عدد السعرات الحرارية الإجمالي اللي أنت بحاجة له باليوم بيتأثر بعدد من العوامل، ومنها البي ام ار بيزل ميتابوليك ريت، معدل الأيض الأساسي بالعربي، وهو عدد السعرات الحرارية يلي أنت بحاجة له بوقت الراحة تتخلي جسمك يشتغل بمستوى عادي. وعادة البي ام ار بيستخدم بالتزامن مع الار ام ار، وهو ريستنج ميتابوليك ريت، وهو عدد السعرات الحراريه يلي بيتم حرقها لما جسمك بيكون تماما بوقت الراحه. وهلا بنوصل لرقم 2 وهو التوليد الحراري للاكل. بالاضافه لمعدل الايض الاساسي عندك كمان التوليد الحراري للاكل، يعني اذا بدكم من الناحيه التقنيه فينا نقول السعرات الحراريه يلي جسمك بيستعملها تيهضم الاكل، ولكن هيدي بتمثل جزء صغير من السعرات الحراريه يلي بتصرفها. رقم 3 التوليد الحراري للانشطه الغير مرتبطه بالتمارين، يعني كل الانشطه يلي بتقوم فيها خلال النهار يلي ما لها علاقه بالتمارين الرياضيه، ما لها علاقه بالنوم، ما لها علاقه بالاكل، ولكن بتتعلق بنوع العمل يلي بتشتغله، مثل كمان شغل البيت، بتعلق كمان قديش انت حرك خلال النهار، يعني بتضلك شاغل حالك او لا. هيدا الشيء بيمثل مقدار كبير من السعرات الحراريه الاضافيه يلي بتستهلكها يوميا، وهيدا الشيء بالتالي بيفسر ليش بعض الناس بيقدروا ياكلوا كتير وبنفس الوقت فيهم يخسروا وزن وبعض الناس لا. وهيك بنوصل لرقم 4 وهو استهلاك الاكسجين الزائد. تفسركم اياها شو هي، وهي كمية الأكسجين أو مقدار الأكسجين يلي جسمك بحاجة له بعد التمرين تيعيد حاله لحالة الأيض الطبيعية بوقت الراحة. 5 مجموع الطاقة الإجمالي يلي تم استهلاكها، وهو عدد السعرات الحرارية الإجمالي يلي تم صرفها باليوم، إضافة على كل شيء ذكرناه قبل. ضيف على ذلك التمارين الرياضية أو أي نوع من الرياضة. إذا بتلاحظ بغض النظر إذا كان بحالة الراحة بالشغل أو بالرياضة، جسمك على طول عم يستعمل السعرات الحرارية تيحصل على الطاقة يلي بحاجة لها، ولكن مش بس تيشتغل أو تيضل يشتغل، ولكن تيستمر على قيد الحياة كمان، لأنه السعرات الحرارية تستعمل تخلي قلبك ينبض، رواياك يتنفسوا، وكمان عقلك يفكر. هلا بنوصل للنقطة يلي الكل ناطرها، ولكن خلونا بالبداية نتفق على شغلتين، إنه إذا كان مدخولك من السعرات الحرارية أعلى من مصروفك رح بتكسب وزن، والعكس صحيح. تاني شغلة بدنا نتفق عليها وهي القاعدة يلي بتقول إنه الطاقة غير ممكن انها تتكون من ولا شيء، وغير ممكن انها تختفي، يعني السعرات الحراريه او بدها تستعمل للطاقه او بدها تتخزن لو تستعمل بالمستقبل. فالسؤال هون كيف بدنا نحسب احتياجنا اليومي من السعرات الحراريه لنكسب وزن او لنخسر وزن؟ طيب عدد السعرات الحراريه اليوميه يلي انت بحاجه لها تخسر وزن هو وزنك قسم 0.454 ضرب 12. اذا بدك تحافظ على وزنك فهو وزنك قسمة 0.454 ضرب 14، وإذا بدك تكسب وزن فهو وزنك قسمة 0.454 ضرب 16. هيدول الحسابات رح بيعطوك نقطة انطلاق جيدة، ولكن بعض الأحيان رح بتلاحظ إنه على الرغم من كل هيدا الشيء ما عم توصل لنقطة الفصل يلي أنت بدك إياها لكسب الوزن أو لخسارة الوزن. وهون ببلش الناس أو معظم الناس يلي وصلوا لهيدي المرحلة يحتاروا ويسألوا حالهم ويسألوا شو هي مدى السرعة يلي المفروض علي اخسر او اكسب وزن فيها. ما رح فوت بكل مبتغيات العالم، ولكن رح احكي من وجهة نظري، ومثل ما بخبر او مثل ما بقول لكل المشتركين عندي يلي بعطيهم انظمة غذائية لخسارة الدهون بشكل مثالي والحفاظ على العضلات. خلي هدفك يكون انك تخسر من نص كيلو لكيلو بالاسبوع. ولكسب العضلات ونسبة قليلة من الدهون، أو لكسب العضلات بشكل مثالي ونسبة قليلة من الدهون، خلي هدفك يكون أنك تكسب كيلو بالأسبوع. ومن هون بتراقب حالك وبتزين حالك كل يوم، وكل اسبوع بتشوف الفرق، وبتشوف اذا كنت عم تخسر وزن بسرعه ولا ببطء، او اذا كنت عم تكسب وزن بسرعه او ببطء. وهون فيك تزيد 100 سعره حراريه اي 25 جرام كربوهيدرات على سبيل المثال، او تنقص 100 سعره حراريه اي 25 جرام كربوهيدرات على سبيل المثال، وبترجع بتراقب حالك وبتشوف اذا انحلت المشكله او لا. وخليك متبع هيدا التكتيك
تتوصل للنقطة يلي بدك إياها. وهلأ بنوصل للمغذيات، ليش نحن بحاجة لإلهم وكيف فينا نحسبهم. المغذيات هن 3 مصادر أساسية للسعرات الحرارية، وكل واحد منهم بيلعب دور معين وبيعطينا عدد معين من السعرات الحرارية بالجرام الواحد. يعني البروتين بيعطينا 4 سعرات حرارية بالجرام، الدهون بتعطينا 9، والكربوهيدرات بيعطينا 4 سعرات حرارية بالجرام الواحد. معرفتنا لعدد السعرات الحرارية اللي بنحصل عليها من كل جرام من هيدا المغذي بتتيح الفرصة لنا أنه نحسب بشكل دقيق احتياجنا من السعرات الحرارية باليوم الواحد. ولنعرف قديش نحن بحاجة من كل مغذي بنظامنا الغذائي، علينا بالأول معرفة الأدوار يلي بيلعبوها بجسمنا بمجرد ما ناكلهم. خلينا نبلش بالبروتين. البروتين مهم كتير وهو أساس البنية تاعت جسمنا، وهو مسؤول عن نمو وتصليح الخلايا والأنسجة بجسمنا، وبيدعم جسمنا بالأحماض الأمينية الأساسية يلي جسمنا بحاجة لهم ليشتغل، ويلي هو غير قادر أنه ينتجهم بنفسه. في عنا 20 حمض أميني، 9 منهم أساسية الجسم غير قادر أنه ينتجهم بنفسه، وعلينا نحصل عليهم من الأكل. البروتين مهم لأنه بيساعد على الحفاظ وبناء العضلات، بالأخص بحالة نقص السعرات الحرارية. والحفاظ على كمية كافية من البروتين مش بس رح بتساعد على خلق توازن إيجابي بحيث أنه حالة بناء العضلات أكبر من حالة انهيار العضلات، ولكن كمان رح بيساعد على خسارة الوزن من جهة تانية. طيب قديش بيلزمنا بروتين بنظامنا الغذائي اليومي؟ قبل ما نحكي بالرقم لازم تعرفوا انه كمية فائضة من البروتين غلط، لانه رح بتمنعكم تناول الكمية المطلوبة من الكربوهيدرات والدهون، وكمان رح بتمنعكم من الحفاظ على حالة عجز السعرات الحرارية. لهيدا السبب التوازن مطلوب. مشان هيك خلي هدفك يكون انه مدخولك من البروتين باليوم بين 1.6 و 2 جرام لكل كيلو جرام من وزنك. وما بدنا ننسى كمان انه كل جرام بروتين بيحتوي على 4 سعرات حرارية. يعني على سبيل المثال خلينا نقول وزنك 60 كيلو، 60 ضرب 2 خلينا نقول انت عم تاخذ 2 جرام بروتين لكل كيلو جرام من وزنك، بيطلع عنا 120 جرام بروتين، ضربهم بأربعة بيطلع عنا 480 سعرة حرارية. يعني هيدي كمية السعرات الحرارية يلي عم تحصل عليها انت من ال 120 جرام بروتين. وهلا بنوصل للدهون. الدهون هي تاني أهم مغذي لما بيتعلق الأمر بخسارة الوزن، وهذا بسبب الدور المهم يلي بتلعبه بالحفاظ على مستويات الهرمونات والإحساس بالشبع، وضرورية كتير تيحافظ الجسم على وظائفه بشكل طبيعي وبشكل منتظم. وكمان بتساعد على امتصاص الفيتامينات مثل فيتامين A D E و K، وكمان هي مصدر طاقة بغياب الكربوهيدرات. ومثل ما البروتين بيساعد أو بيدعم الجسم بأحماض أمينية أساسية، كمان الدهون بتدعم الجسم بأحماض دهنية أساسية الجسم غير قادر على أنه ينتجها بنفسه، وعلينا نحصل عليها من الغذاء. وبالإضافة لكل هيدا بين أن الدهون بترتبط بمستويات هرمون التستوستيرون، فتناول كمية منخفضة من الدهون بيؤدي لانخفاض معدل هرمون التستوستيرون. وكلنا بنعرف أهمية هرمون التستوستيرون لما بيجي الأمر أو لما بيتعلق الأمر بالحفاظ على العضلات وبنائها. طيب قديش بيلزمنا دهون بنظامنا الغذائي اليومي؟ مثل ما حكينا بالنسبة للبروتين، كمان التوازن مطلوب بالنسبة للدهون، لأنه ما بدنا ننسى أنه كل جرام دهون بيحتوي على 9 سعرات حرارية. مشان هيك خلي هدفك يكون 30% من إجمالي السعرات الحرارية يكون أو يروح للدهون. إذا بدك نصيحتي خلي 25% لنترك مجال للكربوهيدرات. يعني على سبيل المثال خلينا نفترض أنه هدفك 1500 سعرة حرارية، إذا ضربناهم ب 0.25 تنحصل على 25% بيطلع عنا 375 سعرة حرارية. إذا حابب تعرف قديش بيطلعوا بالجرام قسمهم على 9 بيطلعوا 41.6 جرام من الدهون. هيدي النسبة يلي انت عليك تتناولها من الدهون، وهيدي كمية السعرات الحرارية يلي عليك تحصل عليها من الدهون. وهلا بنوصل للمغذي الأخير وهو الكربوهيدرات. الكربوهيدرات هو مصدر الطاقة المفضل للجسم، وبيخلي أدائنا بالنادي يزيد، وكمان بيساعد على القيام بوظائفه وبيساعد على عملية الهضم. الكربوهيدرات يلي بناكلهم بيتفككوا وبيتحولوا لجلايكوجين، وبعدين بيتخزنوا بالعضلات، وبعدين بيستعملوا كمصدر أولي للطاقة لما بنقوم بالتمارين مثل تمارين رفع الأوزان. مشان هيك مدخول منخفض من الكربوهيدرات رح بيؤدي لخسارة كبيرة بالقوة، وكمان رح بيؤدي لبطء بعملية خلق البروتين، وكمان رح بيؤدي لبطء بعملية التعافي.
فاذا كان هدفك خساره الوزن والحفاظ على العضلات، هلا صرت تعرف ليش انه استهلاك كميه معتدله العاليه من الكربوهيدرات مفيد لك، بالاخص اذا كنت من الاشخاص يلي بمارسوا التمارين الرياضيه، اي تمارين رياضيه، رفع الاوزان، كارديو الى ما هنالك. طيب قديش بيلزمك من الكربوهيدرات بنظامك الغذائي اليومي؟ الجواب سهل وبسيط جدا، كل السعرات الحراريه المتبقيه بعد البروتين والدهون بتصب بالكربوهيدرات، يعني من بعد ما طرحت مدخولك من البروتين والدهون من احتياجاتك من السعرات الحراريه اليوميه، كل السعرات الحراريه المتبقيه بتروح للكربوهيدرات. خلينا نفترض انه وزنك 60 كيلوغرام وانت بحاجه ل 1500 سعره حراريه تخسر وزن، معك؟ طيب تنحصل على الكمية المطلوبة من البروتين، رح نقول انه انت عم تستهلك 2 جرام من البروتين لكل كيلو جرام من وزنك، يعني 60 وزنك ضرب 2 بيطلع عنا 120 جرام بروتين. تنحصل على السعرات الحرارية بنضربهم بأربعة، طبعا نحن قلنا انه كل جرام من البروتين عنده 4 سعرات حرارية، طيب بيطلع عنا 480 سعرة حرارية. طيب خلينا نجي للدهون. 25% من السعرات الحرارية اليومية رح بيروح للدهون، 1500 ضرب 0.25 بيطلع معنا 375 سعرة حرارية من الدهون، إذا جمعناهم مع بعضهم بيطلع عنا 855 سعرة حرارية. تنحصل قديش بدنا كربوهيدرات، نجي بننقصهم من ال 1500، يعني 1500 ناقص 855 بيطلع عنا 645 سعرة حرارية، هيدول بيروحوا للكربوهيدرات. هالقد بيلزمك سعرات حرارية من الكربوهيدرات بنظامك الغذائي اليومي. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو لليوم، بتمنى الفيديو يكون فاتكم، بالاخص هلا شهر رمضان صار على الابواب، كل العالم مشغوله بنظامها الغذائي. مشاهدينا الكرام، هيك بنكون وصلنا لنهايه الفيديو لليوم، ما بدنا ننسى الاشتراك بالقناه، وما بدنا ننسى كمان ضغط زر الجرس مشان دائما يوصلنا كل جديد. بتشكركم على المشاهده وبشوفكم بالفيديو الجاي.